شكلت أهازيج السعوديين بجانب هتافاتهم المتفردة القائمة على الارتجال والكلمات الهادرة المعبرة عن مواقف سواء داخل الملعب أو خارجه مزيجا من التفاعل الكبير والفكاهة في المونديال، والتي تفاعلت معها مختلف جماهير المنتخبات المشاركة وكررتها بصور مختلفة. والأهازيج السعودية تنظم قبل البطولات لحفز اللاعبين على القتال في الملعب والشجاعة في مواجهة المنافسين، ولكن الهتافات تصنعها الجماهير في الملعب وتلقى رواجا كبيرا على مر العصور، وآخرهم هتاف ميسي وينا كسرنا عينه بعد الفوز على الأرجنتين 2-1. وقد حظيت الهتافات السعودية بانتشار واسع بين الجماهير في مونديال قطر، وهو ما ظهر جليا خلال هتافات الجماهير العربية. فرددت جماهير المغرب لوكاكو وينو، حك سرعينو، ودي بروين وينو، لوكاكو وينو، وكذلك جماهير تونس رددت مبابي وينو، كسرنا عينو. ولم تقف الأهازيج السعودية عند العرب فقط، وإنما صارت دعابة استخدمتها الجماهير الأرجنتينية للرد على السعودية بعد خسارتها أمام بولندا، ورددت سالم وينو، كسرنا عينو. وفي مباراة السعودية وبولندا رددت الجماهير هتافات جديدة، من أبرزها هذا البولندي شغل عندي، إلا أن هذا الهتاف لم يلقى انتشارا واسعا بعد خسارة الأخضر بهدفين نظيفين في هذه المباراة. وفي آخر مباريات السعودية أمام المكسيك استعانت الجماهير بهتافاتها التاريخية يا سعودي جينا، والفوز بإذن الله لينا، والله والله يا منتخبنا، إن شاء الله تحقق أملنا، والعب يا سعودي جمهورك وراك، هز الملعب كله الليلة ليك. لم تكن أهازيج وهتافات الجماهير السعودية داخل الملاعب فقط، وإنما انتشرت على صعيد واسع في مختلف مناطق الدوحة، خاصة في منطقتي البيت السعودي على كورنيش الدوحة وسوق واقف التاريخي، أشهر المعالم السياحية في قطر. والحالة الجميلة التي صنعتها الجماهير السعودية في الشارع القطري خلال المونديال جعلتها تحتل المرتبة الأولى بين جماهير مختلف المنتخبات المشاركة في الحدث، وجعل القطريين يرتبطون بهم ويطلقون حملات عبر وسائل التواصل الاجتماعي لإغلاق الحدود على الجماهير السعودية وبقائهم في الدوحة طوال فترة المونديال. ونشر العديد من المواطنين القطريين مرئيات على وسائل التواصل الاجتماعي تشيد بالجماهير السعودية في الدوحة وتطالب ببقائهم في البلاد خلال المونديال، منوهين بالأجواء المميزة التي صنعوها في الحدث العالمي، ومعبرين عن حزنهم على خروج الأخضر المبكر. وخلال مونديال قطر قدم المطرب الشهير محمد عبده بصحبة الفنانة أميمة طالب أغنية فخرنا الأخضر من كلمات الأمير عبد الرحمن بن مساعد لدعم اللاعبين، في حين أطلق الاتحاد السعودي لكرة القدم الأغنية الرسمية للمنتخب بعنوان كلنا الأخضر. وفي الختام لكم مني أطيب الأمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.